سكنت مع واحد الشيبانيه عندها واحد الكلب، دوك عرفتي دوك الكلاب اللي قد الدحش قدك، واحد الكلب شوف ما والو، ما كلب ما والو، ما يغوت ما ينبح ما يدير، يفيق مرخي ما يتسوق ليك والو، وتكون كتكريسه في الزنقة هو ياخذ لك سيلفي والو، ويجيو الشفاره للدار يعطيوها الكروكيت هو يحول معاهم التلفازه، ما يصلح لا للعسه لا للنباح والو، كنقول لك والو. وكلب zéro مبادئ zéro اخلاق، كتكون ناعس كتلقاه مغط حداك بقى يلحس ليك في وجهك وداك الشيء. وانا كمغربي ما قدرتش عليه، ما كذبش عليه، لان علاقتنا بالحيوان ما اسمح لي، انا كنحترم اي مغربي يقدر يربي كلب ويتعامل مع، انا لا، انا راه شوف، انا راه خوتي ما كينعسوش حدايا، انا لا ثقة في عتيقه. وديك القوريه حسات باللي العلاقة بيني وبين ذاك الكلب ماشي هي هذيك، ومرة كتجي عندي كتقول لي محمد I feel the dog doesn't، كنقول لها maybe allergique شي حاجة ولا شي حساسية ولا. وانا الكلب علاش كيبعد مني؟ ملي كنشوفو عيق مرة كنهز فيه شي قرصات كنقرصو في دوك البلايص اللي كتقرصك فيهم جداتك، حيت جدتك هي الوحيدة اللي عارفه الجسد مزيان، عرفتي كتهز فيك شي قرصات النفس كتقطع. هكا كندير ليه، كنهز فيه شي قرصة كيغبر، كنمشي سيمانه ما هذا. كتجي القوريه كتقول لي هذا ال dog وهذا، كنقول لها allergique حساسية ولا شي حاجة. يا راه كون رجعت للكاميرا تكون لقاتني انا اللي عضيته. ولكن بالنسبة لي كان واحد التجربة ثقافية صراحة. من بعد وليت كنتعاشر مع ذاك الكلب، وليت كنتصاحب معاه، وليت وديك القوريه قالت لي زعما علاش زعما you don't have the affinity وهذا. قلت لها انا شرحتها ليها ثقافيا، وثقافيا راه غادي يتفقوا معايا. قلت لها ودي ما عنديش مع الكلب، لان حنا كمغاربه هذا اغلبية البهايم اللي كيدوزوا معنا وتعاشروا معنا ويعيشوا معنا في الدار كناكلوهم في الاخر. واش غتربي الكبده على حولي وانت عارف في العيد الكبير غادي ها بالليل ما كان هاد الداوديه وتشنشيط والكبده وبولفاف، اش غتربي دجاجه معاك وعارف راه غادي تمشات في السبوع ديال عمران، ما كاينش المزاح، ما يمكنش. donc علاقتنا بالحيوان هو حيوان، حنا هنا الله يسخر، حنا راه بنادم وما قديناش عليه. هما لا، داكشي عندهم مبالغ فيه. كاينين شي بعض المرات شي لحظات.